السلام عليكم ورحمة الله. خبر عاجل سيدتي سادتي، تم القبض على عبد العزيز بوتفليقة في مدينة صربيا وضواحيها ولم يكن في سويسرا، إنهم يكذبون. عبد العزيز بوتفليقة على المباشر. شيخ، شيخنا، شيخ، سؤال برك، سؤال. ممكن سؤال عبد العزيز بوتفليقة؟ يعني الحالة تاعك كيف وصلتك الحالة تاعك إلى صربيا وتاكل في الكرواسون؟ خوك السعيد، ها؟ خوك السعيد منافق، على بالي بلي خوك السعيد منافق، على بالي خوك السعيد دارها بيك ولي تاكل كرواسون في صربيا. Ciccio, Ciccio, može jedna minuta samo؟ Prezident Algeria Esto TV. عبد العزيز بوتفليقه على الصوره، هاوليك ولا يكون في الكرواسون عبد العزيز بوتفليقه ولم يكن في سويسرا، انه موجود في بلغراد. هذا حيمد لي السكنه. ها يا خوتي، ها هاني معاه، ها ها بوتفليقه وحيعطيني السكنه. ها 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 السكنه. على خير بوتفليقه، على خير، على خير البلاد. ها ليك حمزه، هذا ثاني زوجو بوتفليقه. تشاو. اه.